السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أعزائي التلاميذ مستوى الأولى إعدادي مسلك دولي مادة علوم حاسب الأرض. يمكن إن شاء الله غادي نقدم لكم واحد ليفالياسيون أدوميسيل أي فرض منزلي استعدادا للفرض الكتابي الثاني الدورة الأولى اللي كيضم مجموعة من لي كيستيون. إذا عندنا هنا بزاف د لي كيستيون. إكزرسيس الأول يعني قسمته يعني إكزرسيس واحد وقسمته لمجموعة من التمارين واحد جوج ثلاثة إلى آخره حتى 12. إذا بادي بواحد التعريف لا ديفينيسيون دي تيرم سويفون: ريسبيراسيون اومنيفور كارنيفور هيربيفور ستيغمات ستومات بومون. إذا هذا التعريف الأول. إذا غادي نعطيكم وقت إن شاء الله باش تشوفوا لي كيسيون باش تستعدوا لهذا الامتحان. باستعداد الامتحان الفرض الكتابي الثاني كيضم هذا الفرض أو الامتحان جزء من لا ريسبيراسيون مع لاليمونطاسيون شي لي زيتر فيفون. عندنا بزاف ديال لي كيسيون هنايا باش تساعدوا ان شاء الله بشكل جيد ليفالياسيون. نبداو بالاكزرسيس الاول. مطلوب منك هو ديفينير هو عرف لي تيرم سويفون، تعرفهم تعطي تعريف صحيح. لا ريسبيراسيون اومنيفور كارنيفور هيربيفور ستيغمات ستومات بومون. اذا السؤال هذا خاص بالتعريف. ثاني relie chaque terme à sa définition qui la convient اللي تناسبه. تعريف كل مصطلح المصطلحات إلا عنده واحد التعريف هنايا يناسبه. سير سهل. 3 déchiffrer les phrases suivantes pour obtenir la définition de 3 termes. إذا عندنا هنايا ثلاثة ديال التعاريف وعندنا الكلمات ملاصقين. إذا غادي تقطع هاد الجملة هذه باش تحصل على واحد التعريف ديال 3 تيرم. اذا غادي تردو فاش تكون كتراجع هذا الفيديو حاول تقطع هاد الجمل هادو هاد الكلمات اللي كاين هنايا باش تحصل على واحد التعريف. نمشيو ل 3 4 ليجوندي لو كران سويفون. يعني هنايا عطيناك خمسة ديال الاسهم، تعطي كل سهم كيشير لواحد العضو من الجمجمه. إذا تعطي الأسماء المناسبة لمكونات الجمجمة دي كومبوزيسيون دو كران. 5 citer les besoins nutritifs des plantes vertes. إذا تذكر لنا الحاجيات الاقتياتية عند النباتات الخضراء. إذا تكمل هذه الجملة دي pour se nourrir la plante verte a besoin de وتكمل الفراغات باش تحصل على الجواب الصحيح. 6 compléter le tableau suivant en utilisant les mots suivants. إذن هذا الجدول التالي عطيتك واحد الكلمات دي كوبل أزواج long court complète incomplète lente rapide petite grande. إذا تقرا لا دونتيسيون وتحط واحد الكلمات اللي مناسبة هنايا. لا ديجيستيون لو تيوب ديجيستيف ليستوما. إذا تعمر هاد الفراغات بهاد الكلمات اللي مذكورين هنا سون دي زادجيكتيف كنوصفوا الخصائص ديال النظام الغذائي العشب واللاحم. 7 répondre par vrai ou faux aux affirmations suivantes. إذا غتجاوب بصحيح أو خطأ. شي لومنيفور. إذا عندنا 4 ديال الاقتراحات 4 affirmations. إذا غتشوف شكون اللي صحيحة واللي غلطة. اللي غلطة غدير لها فو، اللي صحيحة غدير لها فغي. La dentition est incomplète car il manque. Chez l'omnivore, la dentition est incomplète car il manque un type de dent. Les prémolaires et les molaires broient et écrasent les aliments. إذا الكلمة اللي غادي تتبعها البقية ديال الجملة هي هذه. لا دونتيسيون هنا لي بريمولير مع لي مولير. هنا les aliments sont diversifiés. ثم la mâchoire inférieure. والبقية غتشوف الصحيحة تابع لها ولا ما تابع لهاش. إذا غتبدا باش هذا هو البداية ديال الجملة والبقية كتشوفها الصحيحة أم غلطة. نمشيو ل 8. On passe vers 8. Cocher la réponse fausse. La plante verte a besoin de. عندنا بزاف د الاقتراحات l'eau, l'air, le CO2, la lumière, l'humus, le sol, les animaux, les sels minéraux. إذا شكون اللي غادي تكوشي شكون اللي غتضرب عليه دير علامة عليه هو الجواب اللي غلط اللي ما كينسجمش مع هاد البداية ديال الجملة. La plante verte a besoin de. وشوف انت اللي غتكوشي عليه هو الخطأ. نمشيو ل 9.
Pour déterminer le régime alimentaire de deux animaux, je vous présente deux crânes. عندنا لو كران الاولى الجمجمه الاولى والثانيه وهاد اللي دورت عليهم هكذا بهذه الطريقه هذه هادو لي تيب دو دون يعني هنا لي مولير اي مولير بي ام بريمولير اي انسيزيف هنا كاينين في لا ماشوار انفيريور 8 لي زانسيزيف 3 بريمولير الفوق والتحت 3 مولير الفوق والتحت بوغ كران دو لانيمال 2 هنايا عندنا 6 6 انسيزيف هنا 3 بريمولير الفوق 1 مولير الفوق 1 مولير لتحت 2 بريمولير لتحت ثم اون كانين كاين هنا في هذا هو الدائره اون كانين اون كانين اون كانين اون كانين يعني هاد المعلومات هادو كلهم غتوظفهم باش تجاوب على الاسئله اللي غيجيو من بعد. الجمجمه هي هذه. D'après les deux crânes et vos acquis, المكتسبات ديالك، لي كران هما الجمجمتين، لي زاكي هما المكتسبات ديالك، complétez le tableau suivant. Il y a بزاف د المعلومات هنايا. Crâne de l'animal 1, crâne de l'animal 2, rôle des incisifs, rôle des canines, rôle des prémolaires et les molaires, la dentition qui دايره، la formule dentaire غنعمرها من هنايا. Le régime alimentaire ديال كل حيوان من هادو اللي قصرحنا. إذا les différents types de dents هما عندنا لو كران راه كتشوفوه تعرفوه ديال من ضروري تكون عندك المكتسبات ديالك ثم تبقى تعمر هاد لي رول 3 رول ديال لي انسيزيف كانين prémolaire et molaire. Puis on va parler de la dentition. Qui est la dentition chez l'animal représenté par son crâne et de l'animal 2 qui est représenté par son crâne. يعني من هنا نعرفوا la dentition كي دايره. ثم عندنا لا فورمول دونتير اذا غتعمر من خلال الارقام هادو ماشي تشوفوا متلصق يعني تفهم شي شويه خصك شويه الفهم باش تعمر هذه راه داخله فاش لو ريزونمون سيونتيفيك يعني تكون فاهم اش بغيت تجاوب. ثم هنا نكتبوا الارقام في هذه البلاصه هذه شحال من انسيزيف شحال من كانين بريمولير ايمولير ثم هذا لو دومي ماشوار هذا لو دومي ماشوار انفيريور ولتحت لو دومي ماشوار عفوا هذا لو دومي ماشوار سوبيريور ولتحت لو دومي ماشوار انفيريور. غنديرو هنا لو نومبر دي دون دو لو دومي ماشوار supérieur وهنا غندير لو دومي ماشوار لو نومبر دي دون دون لو دومي ماشوار inférieur ثم غنستنتجو لو ريجيم alimentaire de chaque animal. On passe vers 10. Légender les deux types les deux tubes digestifs en utilisant les mots suivants. عندنا oesophage, estomac, intestin grêle, gros intestin, anus. هنا غتكتب في هاد البلاصه ديال الاماكن هما هادو ثم غادي تكتب هنا لتحت لو تيتر tube digestif d'un herbivore tube digestif d'un carnivore يعني نشوف شكون فيهم اللي هو carnivore شكون اللي herbivore. 11 relie chaque animal à son type de respiration et à leur organe respiratoire. إذا هنا le poisson l'homme le criquet هذا هو les animaux وعندنا هنا 3 modes de respiration pulmonaire trachéenne bronchiale وعندنا les organes bronchie poumon trachée إذا غتسيل بسام هنا وتسيل بسام هنا حل جواب مركب. ثم عندنا أخيرا cocher la bonne réponse pour chaque affirmation. إذا le lieu des échanges gazeux chez l'homme, chez le poisson, chez le criquet. وعندنا 3 suggestions. يعني هذا الاقتراحات ثلاثة وحدة فيهم صحيحة وحدة صحيحة هنا وحدة صحيحة هنا. إذا هذا بالنسبة للامتحان ان شاء الله استعداد الفرد الثاني في الدوره الاولى. اذا هذا نعاودوا بشويه لي كيسيون.
إذا نتمنى ان شاء الله تستفدوا من هذه الحصة هذه وتستعدوا بشكل جيد للفرض، وبالتوفيق ان شاء الله، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.